بسم الله الرحمن الرحيم. يا قيوم يا واجد يا قيوم يا ماجد يا قيوم يا واحد يا قيوم يا أحد يا واجد يا حي يا واجد يا قيوم يا واجد يا واجد يا واجد يا ماجد سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام يا أحد يا واجد يا أحد يا ماجد يا أحد يا واحد يا أحد يا أحد يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واجد يا ماجد سبحانك يا فتاح تعاليت يا عليم سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن يا الله يا مذل يا سميع يا بصير يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير يا الله يا عظيم يا غفور يا شكور الله لا إله إلا أنت البصير الصادق الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتقضي بها حاجتي يا قيوم يا واجد يا قيوم يا ماجد يا قيوم يا واحد يا قيوم يا أحد
يا واجد يا حي يا واجد يا قيوم يا واجد يا واجد يا واجد يا ماجد سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام يا أحد يا واجد يا أحد يا ماجد يا أحد يا واحد يا أحد يا أحد يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واجد يا ماجد سبحانك يا فتاح تعاليت يا عليم سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا الله يا خالق يا بارئ يا مؤمن يا الله يا مذل يا سميع يا بصير يا الله يا عدل يا لطيف يا خبير يا الله يا عظيم يا غفور يا شكور الله لا إله إلا أنت البصير الصادق الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتقضي بها حاجتي